يا الله. السلام عليكم شباب. اول شي ما مشترك بالقناة يشترك ويفعل الجرس حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. متاح ان شاء الله شباب 5 زواج كوكتيل، 5 زواج كوكتيل تشوفوهم قدامكم. طيور كلش حلوة وطيور قوية تتحمل، يعني اللي يريد يجي يشتريهن يجيني بالوحدة بالثنتين يشوف قفصهم بالشمس، الشمس عليهن النهار كله. طيور كلش قوية، طيور كلش قوية أمانة الله. وهاي أشكالهن قدامكم، 4 زواج بقري وبيهن زوج شكري، بيهن زوج شكري و4 زواج بقريات كلش حلوات، ألوان كلش حلوة. شباب سعر الزوج شلع وبدون عملة، ومن الأخير حتى ما تعبكم ولا تعبوني، 55,000، 55,000 سعر مناسب جدا. وعندي فيديو للطيور وهي تتزاوج، عندي فيديو للطيور وهي تتزاوج، 6 فحلة و4 نثاية، 6 فحلة و4 نثاية. وعندي فيديو للطيور وهي تتزاوج، اللي يجي اشوف اياه الفيديو بعينه. يعني طيور جاهزة، بس يدخل عليك الموسم ان شاء الله، ما بقى شي ان شاء الله التاسع، بس يدخل عليك الموسم الطيور تتزاوج. سعر الزوج 55,000، سعر مناسب جدا شباب، سعر مناسب جدا. تحياتي للجميع.